السلام عليكم، كي دايرين؟ شنو اخباركم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا، كنهضر بشوية لان اسماء اختي قالت لي ديك المرة غير حليتي الكاميرا كتهضري بالزربه، واش تابعك شي حد؟ انا راني كنحبس اليوتيوب، ما كنبقاش نعرف نصور، ما كنبقاش نعرف نهضر، داكشي علاش هضرت بالزربه. المهم انت اسماء اختي، انا هضرت بشويه، فاتحة كتعيط عليا. المهم شوف، كاسكيطه ديال المغرب والتولي ديال المغرب. البنات اللي عايشين هنا في مصر عارفين نجاة مومو، هي اللي عطاتنا الكاسكيطات والتيشيرتات. دارت صفحة، دارت في الفيسبوك بانها كتعطي التيشيرتات، فجينا عندنا انا وفتيحه، عطاتني انا، عطات فتيحه وجمانه وجوري. شوف، بلاتي نقلب لكم الكاميرا، بلاتي واحد الدقيقه، انا جاية بلاتي. شوف، ايوا نقول لكم فاصل ونواصل، نشوف فين غادي نتفرج، واش غنتفرج في الدار ولا برا. المهم قلت نسلم عليكم ونبدا لكم. راه باينة الكاميرا، بلاتي بلاتي ندير stop. لا، واش اخباركم؟ شعلومكم؟ نعسي انا فتيحه نعسي. شوف، كتغوت عليا من بعيد اعمال. دارك حالتها صحاب الدراري. الشتا جاية. ورا البنت باغا تمشي للخمسة هادي. صافي، حنا غادي نمشيو صافي. المهم الله يخلف على خالتي نجاة، الله يخلف وكثر خيرها، برعتنا. والله كاسكيطات صراحة. والله القسم. وحق الله العظيم. شوف، الراي المغربي اي واحد كتزينو. يلا like. وحق like. الله like like. العظيم. like. و share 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 share. يلا. يلا، المهم حنا غنشوفوا شنو غادي نديرو، نقول لكم فاصل ونواصل نتلاقى. زوين عليا. زوين عليا؟ سوليهم هما، قول لهم زوين عليا. زوين عليا. اه زوين عليك، فن عليك، جاك واعر. شوف الراية ديال المغرب كتزين اي واحد. غادي طلي سلمي صاحبتي، قولي السلام، كي دايرين؟ سلام، كي دايرين؟ يا ربي يربح المغرب. يا ربي يربح المغرب. المهم انا مصوراهم، احنا طبعا جينا مع نجاة مومو، كندخل انا direct، ما كنديرش المقدمه. المهم جينا مع نجاة مومو، جمانه وجوري بدلوا حوايجاتهم، فاتحة مشات بدلت هي حوايجها وغادي ننزل عندها. قبل ما نخرج غنمشيو لواحد القهوة نتفرجوا فيها انا وفتيحه وخديجة وليداتنا، ويا ربي يا ربي يربحوا، والله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ الله يديرها، الله يحفظ الله يحفظ. الى هما راه رابحين، هما راه رابحين ورافعين راس العالم كله، ماشي غير رافعين راس المغرب. تبارك الله ما شاء الله عليهم. المهم قبل ما نمشي بغيت نهار باقي ما كنعرفش نهضر، هاد شحال هادي ما درت الفيديوهات. المهم نهار اللي حطيت الفيديو ديال فاش داكشي ديال العرض ديال الازياء، واحد البنت تبعني من شحال هادي قالت لي امل مقدمه باردة، يعني حنا كنسولو فيك وانا من الناس اللي كنسول فيك والمقدمة باردة، يعني ما درتيش مقدمه صغيرة، هضرتي معنا وقلتي. المهم انا كتبت لها commentaire، جاوبت على ال commentaire ديالها، ولكن من حقها عليا نجاوبها حتى في الفيديو. والله القسم حتى اسماء اختي قالت لي، قالت لي انت كتصوري وانت كتهضري بحال تابعك شي حد، كتهضري بالزربه. اولا انا فعلا ملي كنقطع اليوتيوب ما كنبقاش نعرف نهضر، كنرجع عاوتاني من الاول وجديد، راه قلت شحال من مرة كنرجع نحشم، ما كنبقاش نعرف نهضر هكا مع الكاميرا. ثاني حاجة اختي، كان عندي فعلا عندي ظروف، وانتم عارفين ملي كتكون عندي شي حاجة ولا عندي شي ظروف ما كنطلعش نهضر لا في الفيديو لا حتى حاجة، كنحبس اليوتيوب حتى كان الحمد لله كتقاد الامور، كنرجع ندير فيديوهات، حيت مولفين مني الطاقة زوينة، الضحك، النشاط، ما مولفينش مني المشاكل. فوالله اختي كانوا عندي مشاكل وكان عندي شي ظروف والحمد لله، زائد مع المرض، بناتي مرضوا لي وانا مرضت داك الفيروس اللي يعني في شهر واحد انا وجمانه وجوري مرضنا شي 3 المرات. فداك الشيء علاش انا اختي كنعتذر ليك على الملأ في الفيديو، سمحي لي سمحي لي، اكيد راكي عارفه راسك انت اللي كتبتي لي امل مقدمه، كنت درتيها مقدمه صغيرة. فشكرا لكم طبعا كاع الناس اللي دخلوا وكتبوا لي توحشنا كامل وفينا الغيبة. وامل واحد البنت سميتها امل تاهي قالت لي انا مقلقة منك، حنا كنا مخاصمين من مخاصمين مخاصمين عليك، مخاصمين من مقلقين منك. شفتوا واش صافي امل سكسي، غنزلوا نمشيو عند فتيحه. المهم نتلاقاو في القهوة ان شاء الله ومربوحه ان شاء الله. جمانه باقي ما كملتش اللبس ديالها. اييه اخيرا جمانه كملت. جمانه قالت لك ما جاتش مع الكاسكيطه، ما كيجيش مع الكاسكيطه. نهائيا. نهائيا. وهما Jumana غيقولوا is so good on you. What the hell? والله حتى جاتك فنه. Y'all see something different I don't see. No, no, because we're والله seeing the full, but you're seeing only with damage, so like you find it disgusting. Me too, I والله find حتى it جيتي disgusting. زوينة، ما غيكتبوك في طب شوفي الكومونتير. شوفوا، يا اما هذا او شتي شعرك ماشي مشكل، ماشي مشكل. هكا. Actually, that's better too. شوفي هذه جاتك زوينة، ولكن العلم المغربي بين حسن. هكا احسن كيبان لي وجهي. انا لما درت كاسكيط حنا ما بغيناش وجهك يبان، حنا بغينا العالم المغربي هو اللي يبان. هو ما كيتسناكش انت اصلا تباني. خلاص هكا زوين، كيطيح اصلا. يلا قادي، والله تا جيتي زوينه. جوري كديرها جوري كطلع عليا. شدي بحال هكا صوريني انا تا انا كلي العالم المغربي. بقاي شاده بحال هكا، تخسريش الكاميرا. ايوا. بنطوفه، وريهم بنطوفه دي. بانطوفه، نزلي شويه، زيدي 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 زيدي. هادي بانطوفه ديال من؟ ديال مي، ديال مي. ديالك، ديال جوري. ديال جو. ديال جمانه، صافي. لا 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 لا، نسيتيني هكا. هادي عطاتها ليا طبعا، خدينا الراية ونجاة ماما قالت لي انت حيت يوتيوبر خدي هادي. بغيت نقلب لكم الكاميرا، قلت واحد الدقيقه. ناري رجعت لكم عاوتاني ندوخكم ونطول في الهضرة بلاتي. شوف، viva Maroc، ديما مغرب. صافي، حنا غادي ننزلوا دابا باش نمشيو عند فتيحه، وكما قلت لكم نهز الشاكيطه ديالتي لان راه كيكون البرد في الليل، ونتلاقاو. وعلى فكرة غنلبس سبرديله حمراء، حاشاكم حاشاكم. هيا ديما مغرب، يلا نتلاقاو. لا لا، literally we're wearing this all في اخر there. Fix. جيتو زوينين تبارك الله. قول يا رب، ادعوا، قولوا يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. viva المغرب، إيه؟ يا رب ربنا معانا. يلا viva المغرب، قول viva المغرب، viva المغرب. يلا bye. يا رب. شفتي قرش؟ viva يا رب. باقي غادي كيقول يا رب. كتشحت. اختي تشحات على بلادي، تشحات، الله يرحم باك. ماما. ها الكمامة اختي، هاهي. عرفتي غادا في الزنقه، قسما بالله اللي كنتلاقى معاه كنقول ليه دعي مع المغرب يربح، كيقول لي حنا داعين معاه بقلوبنا حنا. عرفتي شنو؟ عائشة صيفطت لي التصويره ديال باب الدار. يا اختي يا اختي، والله لا انا في الخلعة ما قدرتش ناكل، والله حتى في الموت ديال الخلعه. اكل اكل. عائشة صيفطت لي التصويره، دابا نحطها لكم في الاخر ديال الفيديو. صيفطت لي التصويره فيها العلم ديالنا ديال المغرب محطوط في العمارة عنده، في باب العمارة كبير. عرفتي قالت لي احنا فرحانين فرحانين، ومصيفطه لي بناتها راس من هنا المغرب وهازين دايرين تصويره في العلم ديال المغرب وكيشجعوا المغرب العالم كله. وها الكمامة اختي، هاي بلاتي تسناو ندير stop بلاتي. هادي. كتصوري؟ انا كنصور. هاي اختي فتيحه دارت البابيط، هاي. ايوا. شوف نقول لكم واحد الكلمه، فتيحه هي اللي داتني عند نجاة مومو باش ناخذ كاسكيطات وناخذ هذا. علاش كتقول لي في التليفون ايمن اختي عندك شي كاسكيطه؟ راني ما لقيتش كاسكيطه لولادي، عندنا كاسكيطات اللي ما عندهاش. ايوا، قال لك انا اللي قال لي مشيت نخطب، قال لي بحرام عليا ولدي انا. خديجة اش قالت لك خديجة؟ اش قالت لي؟ خديجة فاش قلت لك، فاش قلتي لي قلت لها ما بقاش عندي كاسكيط، ما عنديش كاسكيطات، اش قالت لك؟ والله ما عقلت. فاش قلت لك كيهضري معاها. قالت لي ولا شري كاسكيط ولا ما شريش لي، وتكتب معاه ولا بعدا. ايوا يا ربي يا ربي يا ربي يفرحهم. هما في جميع الاحوال بلادنا رابحه، المنتخب ديالنا رابح، وصل المربع الذهبي راه رابح، وجالس معاهم تيسافروا كلهم مجموعين يسافروا معاهم. كنا يا نمشيو كنا. يا نبركو كنا يا نمشيو كنا. يلا نتلاقاو نمشيو عند خديجة ان شاء الله. انت من هنا؟ باش ننزلوا direct عند خديجة من الفوق. لا غلط، صافي غلط. المهم نتلاقاو. المهم معليش معليش، انا رضيخه مع التصوير. نتلاقاو لقيتي اوا طبعا خديجه، انا وخديجة بكينا تبردنا، ولكن مهما كانت النتيجة حنا رابحين. لا فتيحه ما بكاتش، ولكن ولد فتيحه كتعيا. تعالي تعالي. علاش؟ الحمد لله. انا فرحت اليوم. طبعا، وفي الاخر منين سالاو القهوة كلها صفقات بان حنا جميع الاحوال حنا رابحين، لان ما كاين حتى شي حد وصل اللي حنا وصلنا ليه. انا انا اللي كيطلع لي انا ولات كدير خديجة انا. صافي ما مشى ليا لا ولكن والله لا لعبوا لكن ما لعبوا تبارك الله. ولكن كان عندنا امل. الحمد لله. الحمد لله، يعني الحمد خلينا في لله. التاريخ. طبعا. ما درتش العكر كنا ربحنا. كنا عكرتي عكر ما بحالك ورحنا ربحنا، ولكن حنا مهما كان حنا رابحين. وحنا رابحين، ولكن كان عندنا امل حنا والعرب كلهم كان عندهم كان امل. هدي لك هديه ديالها، كان فات الشوط ديالها، كان ديالها. التيشيرت ديالها. لا تجي واحد التصويره، واحد التصويره. Maroc. شوف فيا. دايرة بحال دوك العساسات. شوف فيا. في جميع الاحوال حنا رابحين، وان شاء الله نربحوا الدور الثالث. مالها؟ ناري. ناري. لا، هذيك فتيحة مسكينة، فتيحة مسكينة كتقول ناري ناري ناري. انا ما في داخل. عرفتي، القهوة كانت عامرة وكيغوتوا، انا حتى التصوير ما قدرتش نصور. ايوا الحمد لله، ان شاء الله حنا جالسين، حنا ما شادينش الطيارة دي، اهم حاجة حنا جالسين معاهم. شوفي، هما الثانيين ديالنا كاين اللي كيبغيو ديالنا يدخلوا عليه كتلقايهم سادين. كاين راه لعبوا لعبوا من نيتهم. صراحة لعبوا. لا، لعبوا الحمد لله. صراحة كنا ورانا طبعا تمنينا حنا نربحوا. واجي دابا حيد ليا من مخي، دابا صافي انا حيد ليا كنا غير اي تمنينا. الأمل. كان. كان الامل. ولكن بجميع الاحوال حنا ربحنا بس، صافي، حنايا مربع الذهبي، حنا راه مع يعني ما حنا وصلنا للمرتبه. دابا انتم محللين. دي اختي تيلا الجامع. ما عرفتش. تيلا الجامع. صوريني حدايا. انا ما نحملش اللي نير. ناري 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 ناري، نيريش ما تنيريش. ناري فتيحة سكتي، ناري ما تقوليش. في اخر لحظة هي اللي نيرت في هذيك فاش غيدخل فيها الجول. والله يا رب. والله. الله يا رب. وهذيك اللي نيرت فيها اختي، ولكن صافي بان لي الجول داخل، فعلا دخل. فعلا دخل، راه كان غيدخل. يلا المهم الحمد لله على كل حال، وان شاء الله نهار السبت نوصلوا للمرتبه الثالثه. الحمد لله على كل حال، وحنا رابحين والمنتخب ديالنا رفع راسنا، ماشي غير حنا، راه العالم العربي كله فرحان اللي حنا وصلنا لهاد ما عرفتش. يلا المهم. لا لا تيلا، انا عارفه نهضروا ما في عرفت الفيديو. والو، والله ما عرفت والو والو. المهم راه مزيان اللي هضرنا على هذاك. انا ملي بديت كنهضر دابا ملي. يلا الحمد لله، يلا نتلاقاو ان شاء الله. الرايات ديالنا. وتصبحوا على خير والله ميرسي يعاونكم. beaucoup. شكرا. شكرا. قطعوهم. يلا. ساكن الله يعاون. المصريين بغاونا نربحوا. طبعاً. الفلسطينيين. طبعا كلشي كان كيغوت. العالم كلشي العربي كلشي كله كان كيغوت. كلنا بغينا نربحوا لينا مكتبش، ولا العالم مكتبش. العربي يعني. والعالم العربي. ماشي غير لينا بوحدنا، والحمد لله. الحمد لله صورنا كنا. طب تعالى يلا، انت قول لهم bye bye، تصبحوا على خير. تصبحوا على خير، bye. bye.